السلام عليكم يا اغلى واحلى المتتبعات، كنتمنى تكونوا بالف خير. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو وتكونوا في احسن حال، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم كوموند ديال 2 كيلو صابلي وحتى عدد الحبات والثمن ديال صابلي. وما تنسوش الا كنتوا لاول مره كتزوروا القناه اشتركوا وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجوا العجين ديال صابلي، فغادي نحتاجوا ربعه ديال الزبده تكون ديال العبار، غادي نضيفوا ليها كاس لاروب ديال السكر كلاصي وكاس لاروب ديال سنيده. ومن بعد ما غادي نخدموا الزبده مع السكر كلاصي وسنيده حتى نحصلوا على شكل بوماط، فغادي نضيفوا ليه 2 بيضات وفانيله وحده من نوع 7.5 غرام وقبصه ملح، ونحاولوا نخدموا هاد المكونات كاملين حتى يندمجوا. عاد غادي نضيفوا ليهم 4 كاس ديال الزيت، غادي نضيفوا 4 كاس ديال زيت نباتيه، وغادي نخدموها مع هاد المكونات مزيان. ومن بعد ما كنخدموه معاه مزيان فغادي نضيفوا الدقيق، تقريبا البنات الدقيق كيلو ما كاملش بحال هكا، يعني عينكم ميزانكم، حاولوا تعبروا كيلو وتنقصوا منه حتى تحصلوا على شكل عجين يكون رطب. وبالنسبه للعجين خصنا نجمعوه غير بالاصابع، يعني ما ندلكوهش، ونبقاو نضيفو في الدقيق حتى نحصلوا على شكل عجين يكون رطب وما كيتلصقش في اليدين. فمن بعد ما جمعت هذا العجين فغدرتو بحال هكا في بلاستيكه وغادي ندخلو الثلاجه حتى الغد ليه. عاد غادي نطيبوه مزيان البنات، نخلو العجين يرتاح كيجي احسن. وفي الغد عاد غادي نطيبو فبحال هكا من هكا تنقصوا عليكم الخدمه، وفي نفس الوقت فحتى هو كيرتاح وكيجي مزيان، يعني ما كيبقاش يتهرس ليكم، يعني كيكون العجين رطب ومتماسك في نفس الوقت. ففي الغد خديت بلاستيكه حطيتها فوق الخامه عفوا، وحطيت فوق منها العجين، وحطيت بلاستيكه اخرى فوق من العجين، وبديت كنسرحها بحال هكا في المدلك. نحاولوا ما نديروهش غليظ يعني وما نديروش رقيق بزاف، يعني بالنسبه للصابلي حيت انا غادي ندير غير وحده، غادي نديرها متوسطه بحال هكا. الا كنتو غادي ديروا وحده فوق وحده فخاص ضروري ديروهم رقاق، اما انايا بالنسبه ليا غادي ندير غير وحده، فغادي نديرها تكون متوسطه صافي. وغادي ناخذ هاد القطعه اللي على شكل مربع، هي اللي غادي ندير بها بحال هكا مربعات صافي. ملي غادي ننتهي منهم كاملين غادي نبدا نحيدهم وغادي نحطهم في لاطه اللي كنت دهناها من قبل صافي. وكنحيدوا العجين ديالنا كيف كتلاحظوا يعني بكل سهوله وبالمساعده ديال ديك البلاستيكه، فكتعاون بزاف صافي. وغادي اللي حيدتها غادي نحطها فوق من اللاطه. وبالنسبه للفران نحاولوا انكم تكونوا ناقصين عليه باش كيطيب على لون واحد. وكيف كتلاحظوا معايا هذا راه الكيلو الاول هو اللي طيبته واللون ديالو جا لون واحد، يعني كله كيبان بحال لون الدوغي. فما بغيتش نشارك معكم يعني بجوجهم لانهم نفس الشكل مربع، ولكن في الاخر غادي يكون كله الشكل ديالو. فاهم حاجه البنات انكم تنقصوا عليه النار فاش بحال هكا يجي اللون ديالو مزيان ويجي زوين في نفس الوقت. بالنسبه للكيلو الاول غادي ندير ليه النوغا. فبالنسبه للمقادير غادي نحتاجو 200 غرام ديال اللوز، ممكن تعوضوها بكاوكاو كون كاسي. فالطريقه هنايا خديت اللوز وخديت كاسرونه درت فيها الماء طايب حتى طاب وضفت فيها هذاك اللوز صافي، وخليته غير طلعته الغليه مباشره. صفيته من الماء وحيدت ليه القشور صافي، وخليته حتى نشف مزيان واحد 6 سوايع بحال هكاك. ممكن تخلوه حتى ليله كامله حتى ينشف لكم مزيان، عاد ممكن انكم تخدموا به صافي. ملي نشف فطحنته وجا على هذا الشكل هذا. وغنحتاجو 100 غرام ديال الزبده وتكون ديال العبار، و2 معالق كبار ديال السنيده، و4 معالق كبار ديال الجليكوز. بالنسبه للطريقه فغادي ناخذ كسرونه وغادي نضيفوا ليها 4 معالق كبار ديال الجليكوز، وطبعا بالمساعده ديال الماء. نحاولوا المعلقه اللي غنخشوها في الجليكوز قبل ما نخشوها يعني فيه حتى نخشوها في الماء، وحتى ايديكم فزقوها في الماء باش بحال هكا ما يلصقش ليكم، ودغيا تحيد وتحطوه في الكسرونه. وغنضيفوا عليه السنيده والزبده ونديروا كلشي فوق من النار مهيله، ونبقاو نحركوا غير تيذوبوا وما نخلوهمش يتبدل ليهم اللون. فكنحصلوا على لون بحال هكا كيف كتلاحظوا البنات، راه ما تبدلش ليهم اللون، يعني لون الزبده بقى هو غير بمجرد ما كتذوب جميع المكونات. وطبعا نبقاو نحركوا ملي يكون فوق من النار، نبقاو نحركوا باش دغيا كيذوبوا كلشي صافي. وكنحيدوه من بعد ما كنحيدوه من فوق النار فكنضيفوا ليه اللوز
كيف قلت لكم ممكن تعوضوا اللوز كونكاسي، يعني تعوضوه بالكاوكاو كونكاسي وديروا نفس الطريقه. صافي غادي نبقاو نحركوا مزيان حتى يعني يندمج اللوز مع جميع المكونات. ومن بعد خديت سيليكون على شكل دائري، وممكن انكم ديروا اي شكل نتوما كتفضلوا، اي سيليكون متوفر عندكم. فهاد السيليكون هذا البنات راه كيدخل الفران، حيت كاينين بحالو وما كيدخلوش الفران، ضروري ما تسولوا عليه، لان السيليكون اللي كيدخل الفران كيكون الثمن ديالو داير بحال هكا 50 درهم 55 درهم، الاخر كيكون غير 15 درهم. فكناخذ واحد شويه من النوغا وكنحطوها بحال هكا في الدائره، غير نحطوها على شكل عشوائي وصافي، لان النوغا ملي كندخلوها للفران راه بوحديتها يعني كتطلق في هذيك الدائره وكتقاد بوحدها. فنحطو في كل دائره نحطو فيها شويه، ومن بعد راه هي ملي غادي طيب غادي تاخذ الحجم ديال الدائره صافي. وغادي ندخلوهم الفران وتكون على نار مهيله، ونردوا معاها البال حتى دغيا كطيب. ومن بعد ما كطيب النوغا وكنحيدوها من الفران، فمخصناش ديك الساعه نحيدو النوغا لانها كتكون مازال ما برداتش، ضروري نخلوها حتى تبرد في السيليكون عاد ممكن نحيدوها. وبالنسبه للشكل الثاني فخديت شوكولاط ابيض كالا وذوبته بدون ما ندير فيه الزيت، وضفته في هذا السيليكون هذا كيف كتلاحظوا اللي على شكل مربع. ونحاولوا ما نوصلوش الشوكولاط الوسط، يعني نضيفوه غير في الجناب. فبالنسبه للطريقه ديالو راه الشوكولاط هو هذاك البنات يعني اللي صوبت بهذاك السيليكون. فكناخذو هنايا صابلي، غادي نحتاج صابلي، غادي نحتاجو هذا الشوكولاط هذا البنات. كيف قلت لكم حاولوا الشوكولاط ما توصلوش الوسط غير في الجناب. وغادي نحتاج هنايا اللوز اللي حمرته في الفران، يعني حتى عطى غير داك اللون بحال اللون الدوغي. وغنحتاج الكراميل. فبالنسبه للطريقه اول حاجه كناخذوا الكراميل وكندهنوا به الوجه ديال الصابلي كامل، وكنحاولوا واحد الجهه يعني ديال اللي غيجي فيها الشوكولاته نحاولوا نكثروا ليها شويه الكراميل. ما ديتهاش في الكاميرا واش باين داكشي مزيان الصراحه. مع دابا الليل هادشي علاش ما واضحش مزيان. كيف قلت لكم واحد الجهه يعني نحاولوا نكثروا فيها شويه الكراميل على الجهه الاخرى، لانها هي اللي غادي تجي فوق منها الشوكولاته باش يجي الكراميل باين. صافي وغادي ناخذوا بحال هكا هاد الشوكولاته وغادي نحطوها بحال هكا كيف قلت لكم ديك الجهه. حاولوا انكم تكثروا فيها الكراميل على الجهه الاخرى. صافي وغادي ندوز دوك الجناب بحال هكايا في هاد اللوز المهرمش. وكيف قلت لكم راه ممكن تعوضوا اللوز بالكاوكاو. صافي غادي ندوز الجناب بحال هكا، وهذا هو الشكل ديالها. وعاد مازال غادي نزيدها واحد شويه بحال الفانيت صغير غادي نديروا ليها من الفوق. وبحال هكا ممكن نتوما بغيتوها غير بهذا الشكل تخلوها غير على هذا الشكل، يعني كيبقى على حسب الرغبه ديال كل سيده. غير هي هاد السيده اللي خدمت ليها هاد الكوموند يعني بغات بحال هكا يكون فيه هاد الفانيت الوسط، هادشي علاش درتو ليها. وهذا هو الشكل النهائي ديال صابلي، الشكل الاول اللي بالكراميل والشوكولاط واللوز بحال هكا من الجناب، والشكل الثاني ديال النوغا هو هذا. فالسيده قالت لي بلا ما ديريهم ليا في كرطونه، فديريهم ليا غير في شي صوبيره، انا نسيت فيهم ليا مباشره في صوبيره باش يبقاو بحال هكا مزيانين. صافي داكشي اللي درت وستفتهم ليها مباشره. وبالنسبه لهذا الشكل هذا ديال النوغا فخرج ليا 116 حبه ديال صابلي. وبالنسبه للثمن ديال هذا الشكل هذا ديال النوغا ب 90 درهم الكيلو. وحتى هاد الصابلي خرج ليا 120 وحده والثمن ديالو 90 درهم الكيلو. وبالنسبه لهاد الورق اللي درتو ليها بحال هكا من الجناب بقات واحد الخاويه صغيره في السبيره يعني في هاد الجنب، فحاولت قلت نثبتهم ليها بهاد الورق هذا يعني بحال هكا حتى الحلوه ما تطيحش وتبقى ثابته. ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنسونيش وما تحرمونيش من تشجيعاتكم ولايك للفيديو وشي تعليق يكون محفز. وشكرا لكم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.